Hey everyone, this is me Ramosin Kareem. Today I'm gonna go into the act of Arabic person who visited Pakistan. Let's see what happened. إني سير في الباكستان. هذا ملك عجيب. إني رأيت أكثر الإنسان خبيث وصادق وأمين إلا ما شاء الله. كل باكستاني عوام ذهني غريب ومسكين وقصر الطيف فقير. كل الناس انحسار على جغار. بعض الإنسان انتهى كج جبل وجبليس. أكثر الإنسان حرام. هذا وجه ملك مكروز. الحركات غير شرعية ممنوعة في الباكستان، بل الحركات غير شرعية شرع عام في كل دكان ومكان. سخط کوڑا سزاؤن علاج. سنی وہابی دیوبندی فی تعداد کثیر محمدی بالکل قلیل. کثرت قبور مزار علی شارع عام ونہی فی القبرستان. اکثر الانسان رجلان گھر سے باہر لڑتے تن وزوج بیوی سے ڈرتے تن وزوج بیوی چوہے سے ڈرتے تن. کز جھوٹ دھوکا فی کل دکان و مکان. اکثر النساء عورت چہرہ ابیض سفید مونق گردن ولا اسود السیاہ. في جمعة التضاد الكثير في الصلاة الخمسة بالكل قليل. قربت الإنسان جم غفير. هذا وجه ملك مقروز غريب. شرك بدعة عام وتوحيد سنة بالكل قليل. والله باكستاني عوام والله.